ناطرة الدكتور وانتم انطرونا لتشوفوا النتائج الاستثنائية. شو عم نعمل؟ ما بعرف، أنا بستسلم تحت إيديك. الله الله. ريما بدي عندي سؤال هيك شوي حشري. شو؟ المنخار هاي مين عمل لك المنخار الحلو؟ فرجيهم للمشاهدين هيك شوي profile وهيك شوي. ايه مين عمل لك المنخار الحلو هاي؟ حبيب قلبي. عن جد؟ ايه وهيدا حبيب قلبي من جوا. انا عملت لها يا جماعة. عن جد، مش لانه هلا عم تشتغلي، ما في حدا شاف وقال لي الا وقال لي شو naturel. طيب هلا ناس عم يسالوا، هذيك الناس شافوك عم تعملي خلطه، قالوا شو فيها بهالخلطه اللي هالقد كسر الارض والعالم كلها عم تحكي عنها؟ شو في بقلب هالخلطه؟ فيها 27 مواد. 27 مادة؟ كلهم يعني بنبلش في كولاجين، في hyaluronic acid، في الاستين، في كافيار، في فيتامين، وكل شيء اللي محتاجه لها البشرة موجود. موجودين. Wow، شفتوا ليه بقلكم من كل بلد جبت مادة حطيتهم حد بعض وطلعوا هاي الخلطة السحرية من صنع يديك يعني. اي oui oui، يلا حطهم. بلشنا بتكنيك جديدة أول مرة بتستعمل بلبنان. دكتور اشرح لهم عنها. Okay، هيدي بعد ما نعمل الخلطة، هيدي UV light تنعمل على الوجه عشان شو؟ كل هالمواد يعملوا deep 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 لل tissue تبع ال seven layer، يعني تيوصلوا على السابع الطبقة تبع الجلد، ونفس الوقت بشدوا البشرة وبيعطوهم éclat غير شكل. Okay. بشي؟ لا ابدا ابدا ابدا، بالعكس هيك مثل كأنه عم تعملي مساج لوجهي، بالعكس. شو حلو. Wow، يعني لآخر derme بالجلد بتوصل. صح، برافو عليك. يعني حطينا الخلطة بدنا نفوتها لجوا. صح صح. للسابع derme بدنا نفوتها بهيدي الآلة اللي هي بس عند دكتور هراج، وأول مرة تستعمل وعلى وجهي أنا المحظوظة، مش بس أنت. عن جد، وكل حدا رح يجربها رح يكون محظوظة عن جد، ما بتصدقوا شو حاسة. Relax هيك. ايه ايه. مبروك مبروك مبروك. وين أنا؟ فرجيني أنا. وين دكتوري؟ Hi. هلا أنت هون بس أنا بالجنة. شوفوا هلا هلا شيء جديد يا جماعة، كمان جديد. هيدا hair stimulant، وهيدي كمان نفس ال UV بس تنعمل على الشعرات مشان كمان يفوتوا على ال roots. وانا هدفي من هيدا الشيء، ريما شعرها كتير حلو، بس اللي بنلاحظه عندها صديحة كتير عريضة، جبيني عريض يعني. فنحن شو بدنا نعمل؟ بدنا نعمل كثافة هون عشان يصير في هيك يكون مليان هون هيدا ال part كلها، وبهالطريقة الصنديحة شو بتصغر. ايه يعني كل شيء مدروس، تفاصيل ريما عن نحت نحت ابدا. يعني هو بده يصغر لي هلا صندحيتي، عم بقوي بصيلات الشعر لحتى يتكاثروا وتصغر الصندحية اللي هي الجبين. شو بدي اكثر من هيك دليل؟ طيب يعني انا بقول لكم شو، بعد شي اسبوع ما بشوف غير تبعت لي فيديو بتقلي شوف دكتور مثل ما قلت صار ليك شعري قويت كثير. طيب كيف ما بدي اعشقه انا؟ كيف فيكم ما تحبوه ما تجوا لعنده؟ تفضلوا ها. يلا خليكم لحتى تشوفوا بعد شو بدنا نعمل، ما انتهينا. يلا جاهزين؟ حلوين؟ جننوا. يلا عندي بعد وحدة، نفس. okay هلا عندنا حركة بدنا نقلب هيدي هيك شوي. okay okay يلا اخر شكه، 1 2 3. voilà اخر شي نعمل شوي هيك rubbing مشان مساج تتفرش على بعض. voilà شايفة من بعيد؟ ايه من بعيد. nice. تعطيها مراية خليها تشوف. شايفة على المراية مراية. شوفي بدنا نعمل نقطة تحت مشان يكون في شو تناسق بين فوق وتحت. خليك خليك ولا شيء، ما حسيت بشيء ابدا. مثل ما شايفين انا خلصت مع.